في كلمات كالضياء تجلو عن القلب الحزن، بها الدعاة يصدعون بالهدى في كل فن. في كلمات الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير والبشير النذير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعلى كل من دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، معاشر المؤمنين، إن اللسان من أهم وسائل الإصلاح وتأليف القلوب، ولربما بكلمة واحدة طيبة تأتلف القلوب وتزول الشحناء وينتهي التهاجر وتزول المشكلة، لكنه أيضا من أخطر وسائل الإفساد وإيقاع العداوة، فلربما بكلمة واحدة تجرح المشاعر وتسفك الدماء وتقطع الأرحام. ومن أخطر جنايات اللسان ومزالقه التي تفسد القلوب وتزرع بذور العداوة والبغضاء النميمة. من أخطر مزالق اللسان التي تفسد القلوب وتزرع بذور العداوة والبغضاء النميمة. وما أدراك ما النميمة؟ كم من دماء سفكت، وكم من بيوت انهارت، وكم من أرحام قطعت بسبب النميمة، والعياذ بالله. النميمة صفة ذميمة وخلق قبيح ينبغي علينا أن نحذر منها ومن أهلها. ويمكن إجمال الحديث عنها في 5 أسئلة. السؤال الأول: ما هي النميمة؟ ما تعريفها وما المراد منها؟ قال أهل العلم: النميمة هي نقل الكلام بين الناس على جهة الإفساد. نقل الكلام بين الناس من أجل الإفساد، سواء كان ذلك بالعبارة أو كان بالإشارة أو بغير ذلك، يسمى ناقل الكلام بين الناس لأجل الإفساد، يسمى بالنمام، ويسمى بالقتات، ويسمى بالغماز والهماز وغير ذلك. بعض الناس يكون في مجلس فيسمع كلاما في حق شخص فيطير به إلى الطرف الآخر، هذا من النميمة. بعض الناس يسعى بالكلام بين صديقين ولا يزال يسعى بالنميمة بينهما حتى تقع الفرقة وتزول الألفة، والعياذ بالله. بعض الناس لا يزال يسعى بالوشاية بين الزوج والزوجة حتى تقع النفرة أو الفرقة بينهما. بعض الناس ينقل الكلام من أم الزوج إلى الزوجة، ويسمع الكلام من الزوجة
فيذهب به إلى أم الزوج وأخواته، ولا يزال يسعى بينهما وينمق الكلام ويزيد من عنده حتى تقع النفرة والعداوة وتبدأ المشاكل بين الزوجة وبين أم الزوج وأخواته وقريباته، ويصير الزوج في موطن يحسد عليه. وبعض الناس يحضر مجلس علم أو درسا أو محاضرة لأحد العلماء، لكنه ما جاء لينال فضل مجالس العلم، وما جاء ليستفيد حكما شرعيا أو مسألة جديدة، وما جاء من أجل أن يسمع تذكرة تحرك قلبه أو تلين دمعته، وإنما جاء من أجل أن يصطاد هفوة أو زلة أو خطأ يقع فيه هذا العالم، من أجل أن يطير بها ليحدث بها آخرين، لتحصل النفرة بينهم وبين هذا العالم، من أجل أن يقطع حبال المودة بينهم، من أجل أن يزرع الخلاف بين أهل العلم فيما بينهم. وهذا من شر وأخطر أنواع النميمة. قديما كان أهل العلم يقولون كما قال الحافظ ابن عساكر رحمه الله: اعلم أن لحوم العلماء مسمومة، وأن عادة الله في هتك منتقصيهم معلومة، ومن أطلق لسانه في العلماء بالسلب ابتلاه الله قبل موته بموت القلب، والعياذ بالله. ومن شر وأقبح أنواع النميمة ذو الوجهين، الذي يأتيك في صورة ناصح أمين لكنه متجسس، يستدرجك بالكلام من أجل أن يخرج ما في قلبك ثم يذهب به إلى طرف آخر، وهكذا. هذا هو ذو الوجهين الذي قال عنه النبي عليه الصلاة والسلام: تجدون من شر الناس عند الله يوم القيامة ذا الوجهين، الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. السؤال الثاني معاشر المؤمنين: ما حكم النميمة؟ النميمة من كبائر الذنوب، وهي حرام بإجماع المسلمين. النميمة هذه الصفة الذميمة محرمة، وهي من الكبائر، وقد تظاهرت الأدلة من القرآن والسنة على حرمتها وقبحها وذمها، ويكفي فقط ذكر آيتين وحديثين على حرمة هذه الصفة وقبحها. الآية الأولى قول الله جل وعلا: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم. الله جل وعلا في هذه الآية وفي هذه الآيات يحذرنا من النميمة ومن أهلها. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. الآية الثانية قول الله جل وعلا: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. قال الله جل وعلا عن هاتين المرأتين فخانتاهما، وصف الله فعلهما بالخيانة، وليس المراد بالخيانة هنا خيانة الشرف التي تتعلق بالعرض. قال الإمام الشنقيطي رحمه الله: أجمع المفسرون أن الخيانة هنا ليست خيانة زوجية، وإنما هي خيانة كفر ووشاية ونميمة،
كانت هاتان المرأتان كافرتين، وكانت امرأة نوح عليه السلام تقول بأنه مجنون، وكانت تخبر الكفار بأسرار كل من آمن به من أجل أن يبطشوا به. وكانت امرأة لوط عليه السلام تخبر قومه بأضيافه إذا نزلوا عليه. أما الحديثان، فالحديث الأول ما أخرجه البخاري ومسلم عن حذيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة نمام. وفي لفظ: لا يدخل الجنة قتات. وكفى بهذا الحديث ذما وزجرا وتنفيرا عن هذه الصفة الذميمة النميمة. لا يدخل الجنة نمام والعياذ بالله. الحديث الثاني أيضا أخرجه البخاري ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أي بكبير في زعمهما أو بكبير تركه عليهما. قال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، بلى، أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة، وأما الآخر فكان لا يستتر من بوله. يخبر عليه الصلاة والسلام أن أحد هذين المقبورين يتعذب في قبره، والقبر يشتعل عليه نارا بسبب النميمة التي كان يمشي بها بين الناس. ولذلك ينبغي علينا معاشر المؤمنين أن نحذر من النميمة وأن نبتعد عنها وعن أهلها، فالنميمة وصف ذميم. النميمة لا خير فيها. النميمة من أسباب عذاب القبر. النميمة من أسباب دخول النار. النميمة من أسباب مقت الله لصاحبها. النميمة من التعاون على الإثم والعدوان الذي نهى الله عنه حين قال جل وعلا: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. بل إن النميمة وقوع في حبائل الشيطان، فإن من وسائله التحريش بين الناس. قال الله جل وعلا: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وقال النبي عليه الصلاة والسلام، يقول عليه الصلاة والسلام: إن الشيطان يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب ولكن في التحريش فيما بينهم. معاشر المؤمنين، إذا كانت النميمة بهذه الخطورة وبهذه الحرمة، فما هي الأسباب التي توقع العبد فيها؟ هناك عدد من الأسباب التي توقع العبد في النميمة. من هذه الأسباب حضور مجالس الغيبة التي تذكر فيها سوءات الناس وينتقص فيها الآخرون. من أسباب الوقوع في النميمة حب بعض الناس في الفضول وسماع الباطل. ومن أسبابها بغض المحكي عنه وإرادة السوء به. بعض الناس من أجل الانتقام وإرادة السوء بمن تحدث وذكر عيوب شخص آخر ينقل هذا الكلام. ومن أسبابها حب المحكي له. بعض الناس لحبه لمن انتقص فإنه يأتي له بالكلام، لكن وإن كنت تحبه فما ينبغي أن تنقل له هذا الكلام، لأنك بذلك ستسمعه ما يكره وستجرح مشاعره،
ثم إنك تزرع الفتنة بينه وبين الطرف الآخر. ولذلك لما جاء أحدهم لشخص وأخبره بما قال فيه الآخر قال له: ما كان ينبغي أن تفعل ذلك، فإنك لم تؤد حقه حين أفشيت ما قال، ولم تؤد حقي حين أسمعتني ما أكره، ولكن أعلمه، قل لذاك الذي تكلم في وانتقصني وذكر عيوبي وأراد أن يشين سمعتي بين الناس، أعلمه وقل له: إن الموت يعمنا، والقبر يضمنا، والقيامة تجمعنا، والله يحكم بيننا وهو خير الحاكمين. موعظة بليغة لمن يتكلم في الناس وينتقصهم. بقي سؤالان مهمان: كيف نتعامل مع النمام الذي يأتي لنا بالنميمة، وكيف نجتنب هذه النميمة، هذا الوصف الذميم؟ أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يأخذ بنواصينا إلى البر والتقوى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. في كلمات كالضياء تجلو عن القلب الحزن، بها الدعاة يصدعون بالهدى في كل فن. في كلمات كالضياء. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الأطهار وأصحابه الأبرار، وعلى كل من دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون، ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. أما بعد، معاشر المؤمنين، ينبغي على الواحد منا إذا جاءه نمام بكلام وقال له: قال فيك فلان كذا وكذا، فعليه أن يتعامل معه بستة أمور كما قال أهل العلم. أولها ألا تصدقه فيما قال لك، فكثير من الوشايات مكذوبة، وأحيانا يترتب عليها أفعال ثم يتبين أنها لا حقيقة لها. قد قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أو فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة. ثانيا، أن ننهاه عن النميمة، وأن نزجره، وأن نحذره من العودة إليها، لأن هذا من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وقد قال الله جل وعلا: وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر. ثالثا، أن نبغضه في الله لأنه عاص لله ساع بالشر والفساد. رابعا، ألا نظن السوء بالطرف الآخر، من نقل عنه الكلام لا نظن به السوء بل نحسن به الظن، عملا بقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. خامسا، ألا يحملني الكلام الذي نقل إلي على التجسس على ذاك الشخص، ألا يحملني على التجسس والتحقق من أجل أن نتحقق من صدق هذا الناقل أو عدمه، وإنما نتركه لله، عملا بقول الله جل وعلا: ولا تجسسوا. ثم سادسا، ألا نقع فيما نهيت عنه هذا الشخص، وهو النميمة. هذا الكلام الذي سمعته لا ننقله لغيري ونقول: قال فلان كذا وكذا،
وإنما نتركه. هكذا ينبغي أن نتعامل مع النمام، ألا نصدقه، وأن ننهاه عن ذلك، وأن نبغضه في الله، وألا نسيء الظن والآخر، وألا نتجسس عليه، وألا نقع في النميمة. روي أن رجلا جاء لعلي رضي الله عنه وأرضاه بنميمة من شخص آخر، فقال له علي رضي الله عنه: نحن سننظر في أمرك وسنسأل عن هذا الأمر، فإن كنت صادقا مقتناك، وإن كنت كاذبا عاقبناك، وإن شئت أن نقيلك أقلناك. قال: بل أقلني يا أمير المؤمنين. وذكر أن رجلا جاء إلى عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه وأرضاه بنميمة، ذكر له عن رجل شيئا فقال له: إن شئت نظرنا في أمرك، فإن كنت كاذبا فأنت ممن قال الله عنهم: إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. وإن كنت صادقا فأنت من آل هذه الآية: هماز مشاء بنميم. وإن شئت عفونا عنك، يعني يقول له: أنت في كل الأحوال مذموم. إن كنت كاذبا فأنت من آل هذه الآية: إن جاءكم فاسق بنبأ. وإن كنت صادقا فأنت من آل هذه الآية: هماز مشاء بنميم. وإن شئت عفونا عنك. قال: العفو يا أمير المؤمنين، لا أعود إليه أبدا. وقال الحسن البصري رحمه الله: من نم إليك نم عليك، من نم إليك نم عليك. من جاءك بنميمة فلا تجعله محلا للثقة منك، فإنه كما نقل إليك النميمة سينقلها عنك وسيفشي أخبارك. أخيرا، كيف نتجنب النميمة؟ ما هي الأسباب المعينة على البعد عنها؟ أول هذه الأسباب استحضار حرمتها وقبحها وذمها. ثاني هذه الأسباب والمعينات البعد عن أسبابها كمجالس الغيبة ونحوها. ثالثا مجاهدة اللسان في كفه عن النميمة، مجاهدة اللسان في كفه عن كل كلام لا يليق. رابع هذه الأسباب أقبر أي مكان متى ما سمعته، أي كلام سمعته عن آخرين فادفنه في مكانه، لا تجعله يصاحبك ولا زمنا يسيرا، وإنما أقبره في مكانه واجعله دبر أذنيك. ثم أخيرا كن دائما مصلحا لا مفسدا، دائما ليحرص الواحد أن يكون مصلحا بين المتخاصمين، بين المتشاحنين، بين المتهاجرين، ولا نكن من أسباب وقوع الفرقة والخلاف. قد قال الله جل وعلا: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قيل: بلى يا رسول الله. قال: صلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين. أختم معاشر المؤمنين بما رواه الإمام أبو داود والترمذي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول، وهو الرؤوف الرحيم، وهو أطهر الناس قلبا وأنقى الناس سريرة وأعظم الناس عفوا وصفحا. اسمعوا إليه عليه الصلاة والسلام ماذا يقول؟ يقول: لا يبلغني أحد عن أحد من أصحابي شيئا، فإني أحب أن أخرج إليهم وأنا سليم الصدر. هكذا كان خلقه عليه الصلاة والسلام.
أسأل الله جل وعلا أن يطهر قلوبنا وأن ينقي سرائرنا وأن يوفقنا دائما لما يحب ويرضى، وأن يأخذ بنواصينا إلى البر والتقوى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ولا تجعلنا أتباعه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين وكل إخواننا المستضعفين في أي بقعة من بقاع الأرض. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا أجمعين، وفرج عن عبادك المكروبين برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. كلمات كالضياء تجلو عن القلب الحزن، بها الدعاة يصدعون بالهدى في كل فن. في كلمات كالضياء تجلو عن القلب الحزن، بها الدعاة يصدعون بالهدى في كل فن. قد ضرب الله لنا في محكم الآي المثل، لكل قول طيب يدعو إلى حسن العمل، بأنه كشجر على أصوله اكتمل، يأتي بخير.